أعزائي الكرام، تحياتي لكم. بعدا أنا في وسط ال chantier ديال قصر الباهية. الحاجة الأولى يمكن نحيي وزارة الثقافة أن ال budget اللي تدرس باش ترمم هذه المعلمة موجود، هذا ماشي إشكال. الإشكال والإكراهات اللي هما ماشي بهذه السهولة يمكن نفهموهم وصعاب بزاف. معايا سي يوسف اللي هو المدير ديال هذه الشركة واللي مكلف بهذا ال chantier، هو التقني وفي نفس الوقت هو اللي تيتبع جميع الاشياء. انا مثلا عندي واحد الطلب الاخوان اللي خصهم يفهموا فين عنده الاكراهات. نعطيكم مثل، هذا حيط، هذا الحيط logiquement باش يتعاود كله، وشوفوا معايا ها هو كيتعاود بالياجور البلدي و le reste ديالو ها هو، غير باش يتعاود خصو رخصه. علاش؟ لانه كتكون واحد اللجنة فيها les beaux-arts، فيها الممثلين ديال السلطة، فيها المكتب الدراسات و l'architecte وال bureau d'études، هادو كلهم اتفقوا بعدا باش يتريب هذاك الحيط. هذه الاولى. الثانية l'assainissement، هنا كنشوفوا ها انتم كيتعاود كله، لانه ما عمر كان في الباهيه بعدا اولا l'assainissement ديال الواد الحار ما عمرو كان، كانوا quelques fosses septiques، حتى ان بعض الاماكن ديال المراحل اللي تحلوا للسياح تيمشيو directement تحت الارض وتيمشيو تحت الحيوطه. هادو الاشكال اللي خصنا نعرفوهم. والسي يوسف ها هو معايا يمكن له يعطينا الاشكال اللي عنده، هو انه ما يمكنش الباهيه تسد، وما يمكنش ما بخلاو ما بغاوش يشدوا ليه الباهيه كي تسدات مدرسه بن يوسف، قالوا ليه لا ما يمكنش نسدوها خصها تبقى محلولة. اذا هو خدام وفي نفس الوقت كي يدير المجهودات ديالو باش الزبناء يمكن لهم يديروا الزيارة ديالهم. سي يوسف الله يخليك اعطينا بواحد المقتطف على هذا الشيء اللي كنقولوا ديال اللي عاودت دابا لجميع الاخوة اللي كيتبعونا. ايه دابا الاشكالات اللي عندنا هما ان ال palais الباهيه خدامين فيه، ولكن au même temps خصو يبقى محلول، حيت في ال départ كنا طلبنا من الادارة انه زعما واش كاين la possibilité اننا نسدوا الباهيه définitivement باش يمكننا نخدموا على خاطرنا. وشحال يمكن لك تسدوا الا طلبتي؟ شحال؟ عام، عامين؟ بين عام وعامين ça dépend، حيت كاينين كما قلنا واخا دابا تسد الباهيه كاينين شي حوايج اللي كنكتشفوا، مثلا حتى la commission technique اللي كتقرر كاينين الحوايج اللي كنكتشفوا au fur et à mesure ديال l'avancement des travaux، ملي كنديكابيو شي حيط يلاه كنقرروا فيه، مثلا ما يمكنناش نقولوا راه غادي يريب ولا غادي يترقع ولا غادي يبقى ولا صحيح ولا هذا، ما حد ما décapage. ملي كديكابي كتجي la commission technique اللي هي اللي غتقرر شنو غادي دير les interventions، النوع ديال les interventions ديال التدخلات ديالكم، ديال التدخلات اللي غادي يديروا. والحاجة المهمة اللي خصنا نشيروا لها هي انه دابا الباهيه في هاد dans le cadre ديال هذا ال marché راه زعما كيتصاوب من ماشي غير ترقاع، ماشي غير les enduits، ماشي غير شي حاجة اللي هي خفيفة، يعني حتى الحيوطه كيتصاوبوا من les fondations ديالهم. الا كان شي حيط راشي، حيت هاد les dégradations اللي كانت راه كانوا des dégradations قبل الزلزال، ما خدامينش دابا. يعني على الزلزال زاد عاود بين العيب، بحال هاد la salle الكبيرة ديال المجلس مثلا راه كانت مسدودة قبل الزلزال، ماشي غير الزلزال كانت مسدودة، ولكن المشكل ديالها الزلزال بين العيب ديالها، بين العيب بحال الا زاد في هذاك سميتو. يعني مثلا كما قال لكم الاستاذ دابا l'assainissement ديال الباهيه، les toilettes كاملين اللي كتشوفوا في الباهيه ما كانوش مبرونشيين، حتى تواليت ما كانش مبرونشي. دابا شنو كنديروا؟ راه كنعاودوا ال branchement جديدة، ماشي كنموديفي ولا ما كانتش اصلا ما كانوش مبرونشيين. قلتي لي واحد النقطة ثاني، غير بحال دابا غير ال électricien مول الضو باش يعاود من les tableaux ال branchement باش يعاود السلوكه. دابا هذيك حاجة techniquement باينة، ملي كنبغيو نديروا حتى الضو باش نشيروا لواحد القضية راه كيتعاود دابا من جديد، ماشي كنرقعوا الضو القديم باش نقولوا راه خصنا كابل هنا، خصنا ساروت هنا، خصنا كيتعاود. هاد الباهيه غتعاود كاملة الكابلات ديالها، غيكونوا كابلات جداد، les tableaux جداد، les interrupteurs جداد، كلشي غادي يتعاود، les appareils كاملين غادي يتعاودوا جداد. يعني ملي كنجيبوا المعلم باش نقولوا ليه دوز لينا مثلا l'installation، اول la contrainte اكرا كتقول لي ما تهرسش ليا الجليج، وكيفاش غادي خلي منين يدوزوا السياح، خلي منين يدوزوا السياح. شكرا. هي باش ما نطولوا، اولا تنشكرك على هاد المعطيات الجديدة، والاخوان خصهم يعرفوا بانه راه هذا ال chantier صعيب وصعيب وصعيب بزاف، ماشي بحال مدرسه بن يوسف اللي تسدات 5 سنين حتى تقدت على خاطرها. هنايا ما باتش وزارة الثقافة تسدو، باتو خليه كاثر وبات باش الناس يزوروه. تنشكرك. مرحبا سيدي، وتنتمناو لكم التوفيق ان شاء الله، إن شاء الله. وان شاء الله يتحلوا جميع المشاكل. إن شاء الله. تحية لكم الاخوان، بارطاجيو بيناتنا، الله يجازيكم بخير، شكرا لكم.